ان الطموح اللي يجدد شبابه ومن طيب تاريخ الجدود انتحلى من بيت طين ياسع العز بابه خذنا الصمود وبالثبات انتعلى مثل النخل يخجل كرمنا السحابه بصدورنا صوت المواجيب هلا للخيل قوه لظهر الوجه نابه تشبه عزايم مجدنا لا تعلى للصبر غنينا كفاح وصلابه مثل الجمل عن سيرته ما تخلى عجلين في بذل الندى للقرابة نرتاح في رد الثنا وانتسلى الحرص فطنه ودها للذيابة كم طامع من نظرة الذيب ولا فالنفس عزة والسكور الدشابة والصقر يرقى للسماء مثل والسيف يلمع حدنا في انصابة سلت تشبه كفنا يوم سلة رفرف رفرف على صوت البحر والمهابة يطلع علم فيها الشموخ يتجلى في قصر خلوة يوم فك النشابة تكتب قصايد والقلم ما يملى مسطر بها التاريخ ولا به غرابة حنا على العوجة والأعداء تذلّى